متابعينا الاعزاء، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. وما شاء الله جاتكم بواحد الوصفه اللي هي جد بسيطه، يعني لا طاقه ديال سطخون. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. عندي هنايا 3 الباكيات ديال البسكوي صابلي، ممكن نستعملوا حتى هرنيس او اي بسكوي نتوما كتختاروا. عندي هنايا 3 الباكيات حيت انا غندير مول شويه كبير. عندي هنايا نص كاس ديال الزبده. عندي هنايا جوج ياغورت طبيعي يكون مسوس. عندي هنايا حليب مركز محلى. عندي هنايا 3 الحامضات سيترون، بالاخص خصهم يكونوا خضرين، ما يكونوش صفر، يكون خضر حيت لا طاق حيت غنستعمل القشره ديالها عاد غنعصر الحامض. دابا غندوز باش نوريكم الطريقه كيفاش كنصاوبوه. دابا غنوضعوا البسكوي ديالنا في الخلاط الكهربائي باش نهرسوه نطحنوه، ماشي يتهرس يطحن. من بعد ما كنطحنوا الصابلي ديالنا كيخرج لينا بحال هكا، كنطحنوه ناعم. دابا غنضيفوا الزبده وحنا كنحركوا. نحركو مزيان باش كتدخل ديك الزبده الصابلي، باش ملي نديروها في المول تجينا كتسقط. المول اللي غندير فيه لاطاخ ديالنا هي هادي، هو هذا. ما كندهنوه ما حتى حاجه حيت عندي البسكوي هنايا عندي فيه الزبده. كنضيفوه بحال هكا، كنبقاو بحال هكا، كنبقى نضيف ملي كيخصني. كنطلعوا الجناب كامل ديال المول باش كيجي طالع هكذا. الصابلي ديالنا هو هذا. من بعد ما سرحناه، من بعد ما قدينا الصابلي ديالنا في المول اللي غنصاوبوا فيه لاطاخ ديالنا، كنقادوه. كنكون متجانس، يعني ما تكونش بلاصه غليظه بلاصه رقيقه. كنحاولوا نقادوه مزيان باش ما تجيناش بلاصه رقيقه وبلاصه غليظه. وغنخلوه دابا على جانب باش ندوزو باش نصاوبوا لاطاخ اللي الكريمه اللي غنديرو من الفوق. دابا غنبداو على بركه الله نصاوبوا الكريمه ديالنا. عندي هنايا 3 الحامضات، كاس ديال الحامض اللي عصرتهم. عندي هنايا الجيس ديال الحامض، 3 الحامضات اللي خديت القشره ديالهم. دابا غنبداو. دابا غنديرو دانون مسوس. علاش كنديرو دانون مسوس؟ حيت النسلي كيكون حلو باش ما نضيفوش السكر، اصلا ما كيكونش فيها السكر. كنضيفو دانون مسوس والنسلي كيكون حلو. دابا غنديرو الجيس ديال الحامض مزيان. غنبقى نضيف نسلي شويه بشويه وانا كنحرك. حنا كنضيفو نسلي وكنحركو حتى كنساليو الحك ديالنا كامل. بالنسبه للخليط كنبقاو نخلطو بشويه باش ما كيوليش لينا الخليط خفيف، خصو يبقى عاقد. دابا غنبقاو نضيفو الحامض، كنحركو بشويه باش كيولي عندنا، حيت الا حركنا بالجهد كيولي لينا الخليط سائل. حنا ما بغيناش سائل، خصو يبقى مجموع. لاكريم ديالنا هي هادي.
بالنسبه للحامض انا ما كملتش كاس، بقى لي فيه تقريبا 2 معالق كبار، حيت كنبقاو نزيدو الحامض وكنذوقو باش ما تجيناش حامضه بزاف وما تجيناش خفيفه. هانتوما كتجي بحال هكا. دابا غنجيب لاطاح ديالنا باش نديرها. دابا الكريمه ديالنا هي وجدات، دابا غنديروها في البسكوي ديالنا اللي وجدناه ديجا في المول. نديروها هكا من بعد نقادها ديالنا. من بعد ما قاديناها في لاطاح ديالنا هي هادي. دابا غندخلوها للثلاجه تبرد، من بعد غنزينوها باش نقدموها بصحه وراحه. الشكل النهائي ديال لاطاح ديالنا هو هذا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. من بعد ما بردات كنزينوها بطريفه ديال الحامض والقشره ديال الحامض كنزوقوها به وكنقدموها بصحه وراحه. وكنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتعجبكم وتجربوها، حيت المكونات اللي فيها جد بسيطه وما فيهاش الخدمه بزاف. كنتمنى انكم تابوناو في لاشين ديالي.